ثم يقول: لكن نحن الشيعة ماذا تركنا لأبنائنا في المقابل؟ من الذي غدر بالحسين حين أخرجه ثم تخلى عنه في كربلاء؟ المختار الثقفي شيعي. من الذي غدر بالخليفة العباسي الراضي بالله؟ البويهيون شيعة. من الذي مكن للتتار دخول بغداد؟ ابن العلقمي شيعي. من الذي كان يزين لهولاكو سوء أعماله؟ نصير الدين الطوسي شيعي. من الذي أعان التتار في هجومهم على الشام؟ الشيعة. من الذي حالف الفرنجة ضد المسلمين؟ الفاطميون شيعة. من الذي غدر بالسلطان السلجوقي أرطغرل بك البساسيري شيعي. من الذي أعان الصليبيين على الاستيلاء على بيت المقدس؟ أحمد ابن عطاء شيعي. من الذي دبر لقتل صلاح الدين كنز الدولة شيعي. من الذي استقبل هولاكو بالشام؟ كمال الدين ابن بدر التفليسي شيعي. من الذي سرق الحجر الأسود وقتل الحجيج في الحرم؟ أبو طاهر القرمطي شيعي. وحديثا: من الذي بارك الغزو الأمريكي لبلاد العراق؟ السيستاني والحكيم شيعة. من الذي بارك الغزو الصليبي لبلاد أفغانستان؟ إيران شيعة. على مر التاريخ لسان وأقلام الشيعة ضد الكفار بزعمهم وقلوبهم معهم، بينما لسانهم وأقلامهم وسيوفهم في صدور المسلمين السنة. على كل مسلم سني أن يحتفظ بهذه الحقائق في جهازه وينشرها ليعلم شباب السنة الحقد الأسود الدفين علينا من قبل إيران وأذنابها. اللهم اكفناهم بما شئت.